مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة أستاذي أيمن مات بورتوس. الفيديو متاع اليوم موجه لجماعة الباك، سيرتو باك سيونس، باك مات، باك تكنيك، وكيف باك إيكو وباك انفورماتيك. نقراو الإكزرسيس مع بعض. كالكولي لي زانتيغرال سي ديسو. اليوم باش نعملو انتيغرال. نبداو بالانتيغرال الأول، الانتيغرال دو موان أن، الانتيغرال أونتر موان أن إي 3 بإكس كاري سور 2 موان إكس دي إكس. نبداو في الكوريكسيون. Bon, l'intégrale moins 1 à 3 de x puissance 2 divisé par 2 moins x dx égale. Bon, باش نحسبو الانتجرال، كي نقول الانتجرال لازمك تكون فاهم البريميتيف. بريميتيف دو x كاري هو ان تير x كيوب فوا ان تير. البريميتيف دو x بيسونس 2 وحدها هذه هي ان تير x كيوب. ريتو الان دومي هيك، هذه ما يصير 2 باش نحط ان دومي. باهي، الان دومي هي متاع 2 هذه. باش نعمل بريميتيف دو x كاري. بريميتيف دو x كاري هو فوا بون ان تير x puissance 3. Bon. Le primitif de x, 1 demi, 1 sur 2, x puissance 2. Ben moins 1 à texte 3 égale 1 sur 2 fois 1 tiers ou 1 sur 6. X puissance 3 moins 1 demi x puissance 2 entre moins 1 et 3. هذه نسميوها f de x، grand f de x. هذه كل أنا باش تفهموها نسميها grand f de x هيك. Donc c'est grand f de x هوني moins 1 هوني 3. Par définition égale f de 3 moins f de moins 1. بعد تعملوا الكالكيل بتاعكم، تعمل هذه في 3 إلا هذه في الموان 1. فهمتوني ولا؟ يجيك 1 sur 6 3 puissance 3 moins 1 demi 3 fois 3 au carré. Je préfère نحط parenthèse ما ندخلوش بعضنا. moins f de moins 1 parenthèse 1 sur 6 fois moins 1 puissance 3 moins 1 demi fois moins 1 au carré. وهكا حسبنا البريميتيف الأول. بون جيست من بعد تعملوا الكالكول متاعكم تلقاو الريزلتا. نتعداو تو للانتجرال الثاني. الانتجرال الثاني هو هذا. لحظة. L'intégrale entre 1 et 2 t fois t plus 1 puissance 3 dérivé par rapport à t ادي t. L'intégrale de 1 à 3, bon, t fois t plus 1 puissance 3 dt égale. ركزوا معي تو باش
نعمل هكا الانتجرال entre 1 et 3. ريتو تي هاذيك باش نعمل هكا تي باش نزيد واحد ونقص واحد بلس 1 موان 1. ما عملت شيء. فوا تي بلس 1 puissance 3 dt est égal l'intégrale entre 1 et 3. بون ريتو هادي باش ناخوه واحد entre parenthèse تي بلس 1 باش نعمل نشر تو. باش نعمل هادي الكل ننشرها تي بلس 1 فوا تي بلس 1 puissance 3 هي تي بلس 1 puissance 4 1 fois t plus 1 puissance 3 avec signe moins moins t plus 1. بالنسبة للمتمكن من الانتجرال نجم نقولك تو انو صعيب تنحي. تو باش نخدم قاعدة شهيرة على الاخر. فما قاعدة نعرفوها شنو تقول القاعدة هذه؟ رومارك la primitive de u' fonction fois u puissance n primitive نتاعها هذه p نقصد البريميتيف. la primitive de u' fois u puissance n c'est que notre que 1 sur n plus 1 fois u puissance n plus 1. بون لهنا كنشوف t plus 1 puissance 4 ال u هي t plus 1 هذه ال u بريمة هيك مادام محددة نجم نضربها في واحد معناتها ال u بريم هي واحد. alors u prime fois u puissance 4 هاي u هي t plus 1. on a la forme suivante u prime fois u puissance n واللي نجم نعمل البريميتيف بتاعها de même façon ال u لهنا t plus 1 سموها v باش نعمل وال v بريم هي 1 fois معناتها عندي u بريم fois u puissance n عبارة عندي هذه ال u هي t plus 1 ولا ال v كما تحبوا انتوما t plus 1 يلزمني وراها ال t بالديريفي نتاعها. كان ديريفي هذه نلقى واحدة هيك u بريم fois u puissance 3 ال n هي 3 donc on applique la primitive directe. un cinquième 1 sur 5 avec 1 sur n plus 1 fois u t plus 1 fois t plus 1 puissance 5 moins un quart fois t plus 1 puissance 4 entre 1 et 3. نوتون هذا الكل نسميوه grand f de t. alors autrement c'est grand f اللي هو البريميتيف نتاع في الوسط grand f de t entre 1 et 3 اللي هو égal f de 3 moins f de 1. بعد تعمل الكالكول تاعك بالله جيست ملاحظة أنا حطيت بين ال 1 و 3 ألور كل هنا بين ال 1 و 2 باغراف كيف تبدل الاثنين لهنا معناتها نفس العملية. بعد تعمل اف دو 3 هذا الكل في 3 موان هذا الكل في ال 1. جيست نزل باش نحاول نخدم لكم برشا وقول نخدمو هذه فيها فالور ابسولي كما تلاحظوا l'intégrale entre moins 2 et 1 de valeur absolue de x fois x plus 1 dx. L'intégrale moins 2 1
valeur absolue de x fois x plus 1. هذا valeur absolue. أنا نكتب في هذه بالأخضر باش تسطر تحت. dx. Tout d'abord, il faut étudier le signe de x fois x plus 1. يلزم نشوف le signe نتاع هذه. معناتها raisonnement autrement détermine, il faut déterminer le signe يجي comme valeur absolue le signe خاطر هوني لي بورن واحدة نيجاتيف وواحدة بوزيتيف معناتها السيني هذه مرة نيجاتيف مرة بوزيتيف donc je dois étudier le signe de x fois x plus 1. Bon. فهمتوني ولا عندي valeur absolue le borne entre moins 2 et 1. bon valeur absolue ما نعرفش يعني هذه تنجم تكون موجبة تنجم تكون سالبة. donc résolvons pour étudier les signes résolvons le x fois x plus 1 égale à 0. x fois x plus 1 égale à 0. Autrement, si seulement si x égale à 0 ou x égale moins 1. نعمل الطابلو متاعنا. ولي 0 bon ديما صغير اللول moins 1 ولي 0 moins l'infini. désolé احنا نكتبو في الموان 2 زعما حطيت موان l'infini ريتو لهنا نحط البورن هذوما تاع الانتجرال نتاعنا موان 2 والان اللي هو نتاع هذا. bon لهنا x كاري بلس x ou bien x fois x plus 1 اللي هي x fois x plus 1 باش تفهموني خير. x fois x plus 1 اللي هي x كاري بلس x. الآ لهنا بوزيتيف سيني دو موان آ دونك هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف. توا نجم نخدم الانتجرال نتاعي. alors هذا نسميه i. bon نسميه alors i égale باش نقسم تو الانتجرال من الموان 2 للموان 1 entre moins 2 moins 1 positif donc نجم نكتبها sans valeur absolue اللي هي x fois x plus 1 اللي هي x carré plus x dx. يا جماعة x carré plus x يبدا x fois x plus 1 باش تسهل عليه primitive plus bon شوف plus ولا moins bon هنا bon نحط plus alors plus l'intégrale من moins 1 للزيرو. أما كيف ما تراو هنا نيجاتيف دونك تولي موان إكس كاري تدخل عليه سيني موان إكس دي إكس بلس لانتجرال من 0 لل 1 دو إكس كاري بلس إكس خاطرها في 0 1 بوزيتيف دي إكس. وهكا نجمو نعملو الانتجرال نتاعو. بون نبداو بالأولى. سامحوني هذه primitive de x carré entière x cube plus x carré sur 2 entre moins 2 et moins 1
بون بلوس الموان هذه كنت نجم نخرجها لبرا لهنا، نحط موان طب اكس كاري اما با جراف. هذه موان زان تيير اكس كوب primitif de x هو موان bon primitif de x 1 sur 2 x carré. بالطبيعة الثانية من موان 1 للزيرو. بويسك السباس متهزليش باش مزاتلي هادي باش نحطها هون بلوس primitif de x carré هنا 1 tiers x puissance 3 primitif de x 1 sur 2 x carré. bon من الزيرو للأن. ومن بعد نفس العملية نعمل هذا أو موان زان اللي هذا في البوان دو إتسيتيرا باش تلقى النتيجة بتاعك. معناتها صايب بتنحك يبدا عندي فالور أبسولي جدوى نعاودلكم من الأول. يبدا عندي فالور أبسولي لازمني نشوف السين ديزوبلي هذا إكس هوني عندي فالور أبسولي. نشوف السين متاع هذا في الانترفال هذا موان دو أن كان بوزيتيف معناتها نحي الفالور أبسولي من غير نبدل العلامة، نيجاتيف نبدل العلامة. شو هوني في الموان زان زيرو نيجاتيف على ذاك حطيت سينيا موان. باهي نتعداو الوحدة بون نخدملكم تو طونجونت كاري إكس أو بيان. باهي بون نخدملكم الانتجرال من زيرو بي سر كات طونجونت كاري إكس. يا بسم الله. بون الانتجرال من زيرو لبي سر كات de tangente carré x dx. Bon. Voilà la dérivée de la fonction tangente x هي 1 plus tangente carré x. هكا ولا باش نرجع من هنا لهنا. هذا معناتها هذا البريميتيف دي 1 plus tangente carré x هو tangente x. باهي دونك هنا نجم نكتبها إيكال الانتجرال من زيرو لبي سر كات 1 بلس تونجونت باش نزيد واحد ونقص واحد 1 بلس تونجونت كاري إكس موان زان أو كزيد واحد نقص واحد دي إكس إيكال الانتجرال من زيرو لبي سر كات بون 1 بلس تونجونت كاري إكس موان زان. بون هوني باش نحط دي إكس ميسالش موان انتجرال من زيرو لبي سر كات دو 1 دي إكس. Bon, le primitif de 1 plus tangente carré x هو tangente x من 0 لبي سر 4. primitif نتاع 1 هو x من 0 لبي سر 4. باهي بون إيكال بون هنا باش نعمل tangente بي سر 4 moins tangente 0. هنا x بي سر 4 هي بي سر 4 moins 0. tangente بي سر 4 هي 1 moins 0 moins بي سر 4 plus 0. هذا ما نابورت كوا. دونك النتيجة هي 1 moins بي سر 4. واضح؟ هذه عملتها بضرب عبارة زائد واحد ناقص واحد. خدت بريمتيف دو 1 بلس تونجونت كاري إكس هي تونجونت إكس. نتعداو تو الانتجرال من 0 بي سر 6 سينوس دو زيكس سير كوسينوس بيسونس 3 دو زيكس. بون تو باش نخدمو
كما قلت لكم باش نخدم هذه الانتجرال من 0 ل بي سور 6 سينوس دو اكس سور كوسينوس بويسونس 3 دو اكس دي اكس لا ديريفي بارابور ا اكس. باهي نبدأ. tout d'abord باش نعطيكم رابيل لا ديريفي دو كوسينوس ا اكس كوسينوس ا اكس بلس بي الديريفي متاعها هذه هي موان ا سينوس ا اكس بلس بي. هذه ا اكس. لا ديريفي دو كوسينوس ا اكس بلس بي هي ا سينوس ا اكس موان ا سينوس ا اكس بلس بي. on sait que la dérivée de la fonction sinus cos و cos هي موان سي. شنو تلاحظوا هنا باش نخدم عندي قاعدة تقول انه لا بريميتيف دو u بريم sur u puissance n اللي هي نجم نكتبو u بريم فوا u puissance moins n. هذه البريميتيف متاعها هو 1 divisé par moins ln moins n plus 1 fois u puissance moins n plus 1. أنا عندي الفورمة هذه، تلاحظوا عندي الفورمة هذه. en fait لهنا شو هذه بريون. كي نعمل الديريفي نتاع كوسينوس دو اكس باش نعملها الديريفي هذه شنو باش تلقى؟ باش تلقى موان دو دابري سو كي بريسيد دابري هذا باش نلقى موان دو سينوس دو اكس. وأنا لهنا شنو عندي الصعيب عندي اللي هو سينوس دو اكس نضرب في الموان دو نقسم على الموان دو. فهمتوا ريزولمون تو؟ عاد حصلت على هذه موان زان دومي لانتجرال من 0 ل بي سور 6 عبارة عن دي u بريم سور u بيسونس 3 x x. هذه كتبتها جست باش نفسر لكم هذا انتم ديريكت بالطبيعة افيك ال u لهنا باش نفسر لكم هكاك افيك ال u نتاعي هي كوسينوس بيسونس 3 دو x. سامحوني ال u نتاعي هي كوس دو x مش كوس بيسونس 3. ال u بتاعي هي كوس دو x. بون نرجع نكتبها كيف ما هي تو. دونك قلنا موان زان دومي انتوما تكتبوها هكا راهو في الورقة ديريكت. هذايا جيست باش نفسر بيها الانتجرال من 0 بي سور 6 موان دو سينوس 2 x divisé par cosinus puissance 3 2x dx. عندي ال u بريم sur u puissance 3 اللي أنا نعمل بريميتيف نتاعها 1 sur moins n plus 1 إيكال. بون الموان زان دومي هذه راهي تنجم تدخل كيف ما تنجم تخرج كونستانت لخاطر نعرف ألفا فوا لانتجرال دو اف إيكال لانتجرال دو ألفا فوا هذه قاعدة افيك ألفا ان ريال سامحوني ألفا أبارتيان إي ريال دي إكس هذوك نعلم. باهي لهنا أون فيت عندي u بريم هاي لا ديريفي دو كوس دو إكس هي موان دو سينوس دو إكس. هايك عندي u بريم سور u بيسونس n. الآن هي 3 هايك الآن هي 3 ال u هي كوس دو إكس. طبق القاعدة بون الموان زان دومي تبقى روحها لهنا ديما في الوسط نحط البريميتيف. بون الموان دو هذيا سينوس دو إكس هي ديريفي دو كوس دو إكس. بون 1 divisé par moins n moins 3 plus 1 fois cosinus 2x puissance bon, moins 3 plus 1. Bien comprise entre 0 et pi sur 6. Bon, égale moins 1 demi fois moins 3 plus 1 et moins 1 demi fois cosinus puissance moins 2 2x entre 0 et pi sur 6. والصعيب تنحى كالعادة. موان زان ديمي لهنا هذه نجم تدخل تولي 1 على 4.
في بون كوس موان بيسونس موان دو ديزولي سامحوني بون كوس بيسونس موان دو زيكس نجم نهبطها لوط تولي كوس كاري دو زيكس. بالطبيعة l'intégrale entre 0 et pi sur 6. هذه كوس بيسونس دو ا ابليكي ا 2x 2x موان 2 بعد تحسب على روحك تلقى النتيجة. هذه في بي سور 6 إلا هذه في الزيرو، تلقى النتيجة نتاعكم. كان عجبكم الفيديو أنا جيت عملت التجربة، كان عجبكم ولا عندكم انتقال صعيب خلولي كومنتير باش نصلح لكم. إلى اللقاء.